تريد تروح تتبرى من حبك، كيفك ترى الموضوع يا عمري راجع لك. داري اختلاف وجوه هم تشبه القبلك، لو ناوي على الفرقة الله يسهل لك، لو ناوي على الفرقة الله يسهل لك. عادي من اشتاق لك فترة وحبك النسي، يمكن اتعب كم شهر لكن ما راح انتهي. من اشتاق لك فترة وحبك النسي، يمكن اتعب كم شهر لكن ما راح انتهي.